فردت القوات الإسبانية توقع شاملا على سياج المحيط في مدينة سبتة والخاضعة للسيطرة الإسبانية تأتي هذه الخطوة بينما لا يزال عدد من السعين لدخول المدينة يكررون محاولات الوصول إليها سباحة من بلدة الفنيدق المغربية المجاورة وأفدت الداخلية الإسبانية بأنها أعادت نحو أربعة ألاف متسلل من بين ثمانية ألاف استطاعوا دخول سبتة في الأيام الثلاثة الأخيرة وقالت المفاوضية الأوروبية أن أوروبا لن تسمح لأحد بترهيبها وذلك في تعليق منها على عبور الألاف من المهاجرين غير القانونيين من المغرب إلى سبتة الخاضعة للسيطرة الإسبانية ودعت المفاوضية الأوروبية في وقت سابق المملكة المغربية إلى الاستمرار في منع العبور غير القانوني للمهاجرين من أراضيها كما شددت على ضرورة إعادة الأشخاص الذين لا يحق لهم البقاء في سبتة بشكل منظم وفعل من الفنادق بالقرب من سبتة تنضم إلينا مرسلتنا فاتحة وعلي فاتحة كما تبعنا منذ قليل في صور من هذه المنطقة استمرار محاولات هؤلاء حتى يعني سباحة أو من خلال الزوارق للوصول إلى منطقة سبتة ماذا في التفاصيل يعني من شاء الله اقتربنا قبل قليل من البوابة التي تفصل الحدود بين مدينة الفنيضق ومدينة سبتة التي تحتلها إسبانيا وعيننا تعزيزات أمنية كبيرة من قبل الجانب المغربي في البوابة لحد الساعة ما يزال هناك عدد كبير من المهاجرين يتدفقون إلى المكان يعني المشهد ليس بنفس الاضطراب أمس ولكن ما يزال هناك مهاجرين أو راغبين في الهجرة يرابطون في المكان ينتظرون الفرصة من أجل العبور هناك منقضى الليلة الماضية في هذه المناطق القريبة من بوابة سبتة وكثيرون ينتظرون فقط الفرصة من أجل استكمال هذه الرحلة التي بدأوها هناك من جاء من دول إفريقية بعيدة وهناك من جاء من مدن مغربية بعد أن سمع أن هناك إمكانية للعبور إلى مدينة سبتة ومن هناك إلى القرى الأوروبية هذا على المستوى الميداني سياسيا الأمور تتجه نحو التصعيد يعني بعد زيارة بيدرو سانشيز إلى المدينة بالأمس يعني رئيس الحكومة الإسبانية كان في زيارة لمدينة سبتة في أعقاب كل هذه الأحداث الخارجية المغربية استدعت سفيرتها في مدريد من أجل التشاور ويرتقى بأن تتناسى المواقف أخرى وردود فعل أخرى خلال هذا اليوم فيما تستمر عملية إعادة هؤلاء المهاجرين وترحيلهم وإخراجهم من مدينة سبتة كما أكد على ذلك بيدرو شانشيز في تصريحاته بالأمس والتي قال إنه يعمل بحزم على إعادة النظام وعلى إعادة الأمور إلى نصابها شكرا لك فاتحة وعلي مرسلتنا من منطقة الفريدق